مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم. سباقنا ضد انتشار وباء كورونا مازال ما وصلش النهاية ديالو. أسبوع آخر من الإجراءات المكثفة ضد الوباء، أسبوع من العمل للأطقم الطبية من داخل المستشفيات، أسبوع عرف صور تضامنية كثيرة ومد يد المساعدة لكل من هو في حاجة لها. مشاهدينا، مرحبا بكم في حلقة هذا الأسبوع من مجلة الخميس. الاسم الكامل رابحة اليماني. 8 من مارس كان هو التاريخ اللي دخلت فيه المغرب وهي قادمة من إيطاليا. السن ديالها 80 سنة وكتعاني من داء السكري. شاءت الأقدار أنها تقاس بفيروس كورونا. الجميل في قصة رابحة أنها خرجت رابحة في معركة العلاج ضد فيروس كورونا من داخل المستشفى الإقليمي لفقيه بن صالح. تفاصيل أكثر في روبورتاج عادل بن موسى، زكريا الضلفي وأمين عضراب. وي صباح الخير. صباح الخير. صبحتي؟ وي لاباس. اليوم مزيان؟ احسن من يامس؟ يا احسن من يامس، احسن من نامس. دروك الحق وقت الدواء خصك تاخذيه. الدواء ديالك راه وصى عليه الطبيب. حيديرك ماما. الوالده ديالي جات نهار الحد 8 مارس، جات من ايطاليا. الوالده ديالي مولفه تتمشي ديما عند الابناء ديالها وتترجع عادي. جات نهار الحد 8 مارس، الحد الاثنين 3 ل4 الوالده ديالي مرضات، تطلع عليها السخانه، توقف وتسخف. الا ما شديتهاش وديتها للطواليط ما تتبغي تطيح فيها. الاسهال، المفاصل ديالها كاملين ضارينها. جات لابيلانس لهنا لسوق السبت، داوها لفقيه بن صالح. صافي بقينا تنتسناو في النتيجه. ملي جات النتيجه عقب قال لنا الدكتور راه الوالده ديالك راه حامله هذاك الفيروس. بقينا تنتواصلوا معها هي بالهاتف وتنتواصلوا مع الدكتور ديالها مشكور اللي كاين في فقيه صالح. ديما تيقول لنا راها لاباس. هي امي فاش دخلات في الاول كانت الحاله ديالها شويه، من بعد يومين الحاله ديالها ولات. تيقولنا الطبيب ديالها وهي نيت انا تنهضر معاها تنقول لها امي باش تحسي، تقول لي راه تنتخنق. امي ما كانتش تتخنق فاش كانت هنا في الدار، ولكن فاش ولات في السبيطار ولات تتخنق ولات تتكحب. راه باقي لك دواء اخر خاصك تاخذيه. عطاوني الدواء، قابلوني الفرمليات الله يخلف عليهم، دوز لي في تحاليل، تيهزوا ليا بالدم، تيعبروا ليا السكر، تيجيو عندي 3 خطرات في النهار. يجيو عندي تيدوي معايا الطبيب ديما تيقول لي كي ولات الحاله ديالك. الايامات الاولى كنت عيانه، ملي من 3 ايام لهي وليت شويه ولا توقفت. تيدوي معايا تيقول لي كي وليتي، تنقول لي لاباس. الطبيب ديما يدوي معايا لاباس كي وليتي الحاجه، تنقول لي لاباس الحمد لله. جا عندي نهار ل4 قال لي شوف الحاجه على سلامتك، راك وليتي لاباس تحسنتي، غادي تمشي لدارك. ملي جاو عندي الفرامليه قالت لي الحاجه خصك تندير لك السكانير نشوفوا كيفاش. داوني داروا لي السكانير، دوزوا لي الراديو، قال لي على سلامتك صافي تحسنتي على سلامتك. جابوا لي حوايجي لبسهم لي خرجت. انا عندي 80 عام وعندي السكر. ملي قالوا لي قلت هذا المرض ديال اسمه بلا عندي هذا المرض، الحمد لله ما درت حتى شي حاجه. فرحت في خاطري، واخا هكاك فرحت في خاطري، قلت الحمد لله. السلام عليكم. عليكم السلام. عند راجلتي الخضره. الخضره وين راجلتها كامله ديتي حتى هو راجلته كامل، الا الجلبانه اللي نسيتها ما جبتهاش. معليش. حتى الاثمنه الحمد لله، الاثمنه راه اثمنه مناسبه للجميع. بسم الله. الحمد لله. هاد السيده مرت خالي ونسيبتي في نفس الوقت،
وخرجت من السبيطار والآن تتمتع بظروف صحية جيدة، وحنا معها في مراقبة مستمرة، لا مع الأطباء ديالها لا مع الدكتورة ديالها الله يجازيها بخير. تنشكرها من هذا المنبر الدكتورة خديجة اللي على الأقل كل يومين تعيط لينا باش تطمئن على الحالة ديالها، اللي عندها الكونترول من واحد 15 يوم. دابا الحمد لله راه عندها 20 يوم اللي عطاوها ديال الحجر الصحي، دوزت واحد الأسبوع وباقي لها أسبوعين. ما تصوروش ديك 15 يوم كيفاش دازت علينا. الوالده ديالي جات جلست معنا هنا 3 ايام. ملي مشات هي للسبيطار بقينا هنا في الدار 14 يوم ما تنخرجوش، لان الاطباء قالوا لنا ما تخرجوش الا تكونوا نتوما مصابين بالعدوى. بقينا هنايا في الدار، الحمد لله ما وقع لنا حتى حاجه، لا انا لا وليداتي. On va dépolir, d'arrêter les documents et surtout au niveau des bases. Là, on voit mieux les lésions, ce niveau également. Là aussi, ils sont partout. Il n'y a pas d'épanchement pleural non plus. C'est un verre dépoli qui est diffus et c'est très typique de Covid-19. هذا السكانر ديال السيدة أمي رابحة، واللي كان بينا بأنها كانت عندها التهاب رئوي حاد كي اتان لي دو بومون، يعني الرئتين بجوج كانوا مقيوسين. ومن بعد البروتوكول ثيرابوتيك اللي درنا لها قدرنا اننا نعاودوا لو سكانر دو كونترول اللي بين لنا بان الحمد لله كان واحد التحسن كبير في لي زيماج راديولوجيك. سي فري يا با ان نيتواياج توتال، ولكن كاين واحد التحسن نقدروا نقولوا حتى اكثر من 50% ديال هذوك لي ليزيون اللي كانوا عندها في لو ديبار. Dans un premier temps درناها سو تريتمون ديال لا فيفر، يعني لي زانتيبيريتيك، ودرناها سو ان انتيبيوتيك افيك بيان سور اون سورفيونس، يعني واحد المراقبه 24 ساعه على 24 ساعه، مراقبه ديال لا طومبيراتور ديالها، لا طونسيون ديال السكر ديالها لان هي عندها داء السكري. 3 ايام من بعد لاحظنا بان السيده رابحه ما كانش عندها واحد التحسن كبير، بقات ديما البريزون دي بيك فيبريل. هنا حنا درنا واحد البحث وبطبيعه الحال بعد المشاوره مع الاساتذه ديالي مي بروفيسور دو سي اش دو كازابلانكا وديال فاس اللي انا جي بروبوزي ان بروتوكول ثيرابوتيك اي لون فاليدي، والحمد لله هذاك لو بروتوكول ثيرابوتيك هو اللي درنا لمدام رابحه اللي ابخي عطى نتيجه الحمد لله. لو ميم بروتوكول نقدروا نعطيوه لدو باسيون ديفيرون. Un patient, il va répondre, il va guérir, ou un autre, il peut ne pas répondre, il peut s'aggraver, يقدر يتأزم الحالة ديالو لدرجة أنه يقدر يحتاج الإنعاش مع التنفس الاصطناعي. يعني لحد الساعة اللي خص الناس يعرفوا بأن هذا الكوفيد 19 راها سيتو مالادي ريسونت، يعني واحد المالادي اللي جديده على العالم كله، اللي الناس مازال كيديروا الابحاث فيها. وكاع هاد لي بروتوكول ثيرابوتيك، يعني كاع الادويه اللي كنديروا فهي جات على نتيجه تجارب، يعني عطيناهم بعض المرضى وكانت النتيجه مزيانه في جل الحالات. اما لحد الان راه ما كاينش يا با ان تريتمون سبيسيفيك pour le SARS-CoV-2 اللي هو الفيروس ديال كورونا كيف ما معروف، اللي هو ريسبونسابل على الكوفيد 19. لاباس مزيان؟ ما طلعش لك السخانه شريفه؟ كطلع لك سخانه؟ ما تخافيش ان شاء الله يكون خير. بعد الاستشفاء ديال المرابحه والعلاج ديالها الحمد لله كانوا عندنا مريضين اللي كانوا هما كونفيرمي كوفيد 19، وبامر من وزاره الصحه تم النقل ديالهم للمستشفى الجهوي بني ملال، حيث ما سيتم اخذ كاع الحالات اللي هما تابعين لمدينه بني ملال ومدينه الفقيه بن صالح. أنا عندي 80 عام وتشافيت بالحمد لله، اللهم لك الحمد. أنا قلت راسي ما حنعقب ونشوف وليداتي، ولكن الحمد لله تشافيت وداويت الحمد لله. تنطلب الله هذوك المرضى هما يتشافوا ويتعالجوا كما تعالجت أنايا.
إلا تسلحنا بالأمل وبالتفاؤل غنتجاوزوا كل الصعوبات، هذا أكيد. في الوقت اللي انت كتشاهد فيه حلقة اليوم مع الأسرة ديالك، الأطقم الطبية بعدات عن أسرها وقربات للمرضى. وتيرة العمل داخل المستشفى الإقليمي مولاي عبد الله بسلا كترتفع مع كل حالة كيتم الإعلان عليها. تحديات كثيرة وصعوبات كثيرة، لكن هدف واحد واللي هو إنقاذ حياة الآخرين. الروبورتاج من توقيع أسماء عينون، هشام أجبلي وأمين عذراوي. اللوجمون داكشي قالك لا حقا خصك اوتوريزاسيون ملي جات الحفيظي طبيبه اختصاصيه في الانعاش والتخدير مسؤوله على قسم الانعاش كوفيد 19. لا جورني ديالي كنبداها عاده بحال هكا. جو ريسوا دي زابيل ا لونغور دو جورني. Ça démarre très tôt pour moi. Donc je reçois des appels من l'équipe de garde qui me donne دي نوفيل على لي مالاد. وناحيه اخرى كنتلقى مكالمات كذلك من واحد فريق طبي مكون من اساتذه اللي كيشرفوا على هاد العمليه ديال لا بريزون شارج ديال المرضى. اذا هو فريق عمل متكامل كيسهر على ان هاد عمليه استقبال المرضى ديال كوفيد تدور في احسن الظروف باش يكون اقل ما يمكن من الضرر في هاد، ونتمنى على الله انها تدوز بخير وعلى خير. دونك جو تي دير خبرك على هذيك المريضه ديال البارح. لا دياليز دونك راحنا شفنا مع لا نيفرولوج. دونك اون اون تران دورغانيزي لا سيونس دو دياليز باسكو تما ils sont en train de faire le circuit ديال ليزولمون. دونك لا دياليز فا دون لور ان شاء الله دون اون اور فا تخ دياليزي. باش نقول لك ما نخرجوش هذاك اللي سوليني دوكسيجين اجي نشوف. دونك الا كان نزيدو ما نخرجوش. لا نزيدو راشنا مع راشنا مع دكتور عزيزي. دونك ابارتيغ دومي سي باس لان اليوم ستار غدا اون جينيرال لو ماتان يبو سورتير. المرضى ديال الانعاش كيكون الضغط ديال الخدمه سي دي مالاد لور دونك اون بريزون شارج لورد. خاصنا فو اتر اتونتيف 24 sur 24 et 60 minutes sur 60 pour une heure. Donc faut zapper aucun détail. Donc حنا كنحاولوا نديروا الجهد ديالنا. Les infirmiers تبارك الله ils sont là. حنا en tant que médecin زعما on est là 24 sur 24. Donc الله معنا c'est pas évident. مرض صعاب في la prise en charge ديالهم. Et au fur et à mesure qu'on avance dans les jours, les malades ils sont en train d'augmenter la quantité et la qualité, c'est-à-dire des malades sont de plus en plus difficiles et de plus en plus nombreux. Donc اللي كنتوقعوا on s'attend au pire. يعني la charge de travail depuis qu'on a commencé le système de garde كتزاد نهار على نهار. حنا كنحاولوا éviter le burn-out surtout parce que avec la charge de travail jour après jour, donc à un certain moment l'équipe elle est épuisée. Donc on essaie de positiver au maximum, كنحاولوا نبقاو une ambiance positive quand même parce qu'il le faut pour pouvoir tenir le coup. L'essentiel حنا كنخدموا كفريق واحد دونك باش اللي تقالت على شي واحد كتخفف على الاخر et pour minimiser aussi le risque d'erreur parce que avec la charge du travail parfois واحد ça peut échapper un truc un médecin ou un infirmier c'est le rôle de l'équipe donc واحد كيفكر الاخر تم pour tous les détails باش كنبغيو ندخلوا عند المريض pour l'habillage pour le déshabillage parce que كاين مراحل c'est des étapes précises اللي خاصنا on n'a pas droit à l'erreur. دونك دابا فين واصلين في لا مالاد ديالي لا مالاد ديالي دونك هضرت مع النيفرولوج دونك راه يسون بخي دون واحد 15 مينوت تتواجد معاو هنا في المستشفى المولاي عبد الله يعني كان متطور يعني كيسيون ديال اسبري ديكيب يعني شي كيكمل شي
نحاولوا نديروا ان ايكيب ونزيدوا بها للقدام ان شاء الله، وشي كل واحد كيعطي الفكره ديالو من هنا من هنا من هنا من هنا، وكنجمعوا يعني فكره اللي هي كومبليت وكنعطيوها للمريض ديالنا. في الدماغ ديالي بصراحه زعما يا با ان ريسك، زعما ماشي يا با ان ريسك، يون لا دي ريسك، مي الا درتي في بالك داك لو ريسك يعني راه السيد راه مريض غتدخل خاصك تخاف، يعني ما تبقى خاص بنادم يبانيكي، اون فوا كتبانيكي يعني من الداخل المريض كترتجل ما كتعرف ما دير. دونك نو سي فو، خاصك تدخل يعني بالقوايه ديالك العزيمه، تدخل بدوك لي زانفورماسيون اللي عندك في الراس، تدخل بان باجاج باش ملي كتدخل عند المريض كتنسى المرض اللي فيه، كتعطيه داكشي كامل اللي عندك باش يحاول تعطيه الجهد ديالك باش يبرا ويولي مزيان ان شاء الله باذن الله. دونك كيف ما شفتوا انا غادي ناخذ لو كيت ديالي باش ندخل للمنطقه ديال العزل باش نحاول نشوف المرضى، ولكن نتوما الا بغيتو نتوما غادي تتبعوا معايا في لو كاميرا وغتشوفوا لي سيركوي اللي غندير كامل باغ كاميرا. عطينا لي تاشات صافي دونك نصافو نتوما تدخلوا لداخل واخا تبقى على برا فهمتيني. هادشي القضيه ديال الكونتاميناسيون ديال فاش ما غيدخلوش اي حاجه دخلات ما تعاودش تخرج من عند السيرفيس ديزولمون. صافي الجل كاين ديسپونيبيليتي كلشي ما داير سايبنا الصباح لي باسون راهم تيجيو مازال طول نديرو كونفيرونس باش نديرو شويه الخاطر تحاول ما امكن اللي غيدير لو بيلون الاخر يحضر له الفوت ديالو يحضر هذا اللي ما انا 3 الاسابيع ما شفتش الابنه ديالي وما شفتش الزوجه ديالي اللي هما بعد عليا دابا هما في البلاد. دونك انا بقيت انا بوحدي تيبسلا، دونك انا في حجر صحي تطوعي باش ما ناديهمش وما ناديش شي واحد اخر قريب ليا. بقيت في المستشفى 3 الاسابيع تندخلوا الصباح مع 9 11 الليل 12 الليل، الوقت ما بقيناش في الاسبوع، ما بقيناش عارفين الايام فين غادي تمشي، غير غاديين وتنتادابطوا مع المرحله. الحمد لله الحالات اللي تيجيو عندنا تنفرحوا ما تنشوفوا انهم تيتحسنوا، الامور غاده مزيان بلوز او موان. الا لقينا واحد الا الناس تعاونوا معنا Une patient de 65 ans, antécédent de varices dial les membres, opéré, admise avec saturation à 95 sous 4 litres d'oxygène. Donc, on l'a mis sous Nivaquine avec 3 jours plus azithromycine. Azithromycine, la dernière prise, quand il balai. ميم ان طون نورمال ما كنخرجش بكري من لوبيتال، ملي كنخرج من الدار وكنجي لوبيتال كنسى راسي سانسيرمون ما كنعرفش جو سون با لو طون باسي سانسيرمون. ان طون نورمال ما كنحسش بالوقت في لوبيتال زعما جو مي سون ان فامي جو سوي تري بيان انطوري. ما كنحسش بالوقت ما كنحسش كنخرج من الدار سي فري كنخرج افيك ان بتي بانسمون او كور مي اون فوا كنخرج دي فوا فاتيغي عيانه ما قداش حتى نتمشى مي اون فوا كنوصل لوبيتال ما كنعرفش لينيرجي منين كتجيني. لا فامي العائله بنياتك Ils sont fiers de moi, mes amis aussi, et j'aime ce que je fais, j'adore. J'attends les résultats et je suis confiante, très confiante. بزاف ديال الحوايج ما كنتش متوقعاهم، يعني je suis vraiment agréablement surprise. و je suis sûre et certaine puisque هادشي جا ونزل بحال هكا je suis sûre et certaine que le résultat ما غيكون الا زوين. sûre et certaine. Je suis très optimiste. نقول لك في هذه المرحله هذه بتيت نسينا ولادنا الله يسمح لنا منهم. يعني on passe plus de temps à l'hôpital يعني toute la journée كاين بزاف ما يدار دونك كنساوهم زعما كنساوهم كنساو لو ماري مي الحمد لله كنديروا هادشي باغ امور par obligation aussi parce que j'ai reçu الدار خصو واحد يديرو كاين toute une équipe تبارك الله كبيره دي ميدسان دي انفيرميي دي ادمينستراتور الاعوان الناس د النظافه والله الا كلشي كيدير كثر من جهدو بوتيتر الناس ما يكونش كلشي ساتيسفي مي راه كلشي كيدير كثر من جهدو في هاد لا سيتوياسيون كلشي كينسى الحسابات كلشي كينسى كلشي دابا الملات والله يصوب شي
حاجة صافا bien, ça va. Donc tu prépares des kits avec des poches pour chaque malade. Oui, pour chaque malade individuel aussi, on mentionne le nom de malade et le début de traitement. Parfait, comme ça il n'y a pas d'erreur. Comme ça, ça Ça c'est parfait. Donc, alhamdoulilah, tout est disponible pour le Tout moment. est disponible pour le moment, même le plastique, même les kits et tout. Allah يسهل الأمور. يا ربي. Allez, bon courage. Merci à vous. Merci à vous. Merci à vous. جات لي الفكرة أني نستعمل هاد لي بتيت بوشيت pour traitement individuel de chaque malade, comme ça pour aider d'abord pour aider mes collègues et en plus pour éviter toute erreur de traitement. Donc ça facilite. Nous avons toute pochette pour chaque malade. Là, on mentionnait le nom de malade et aussi la durée, le début de traitement de chaque malade. Non, maintenant on se déplace en cellule d'isolement 1 pour donner le traitement aux infirmières de garde pour le distribuer aux malades. هما يخرجوا حاول دير لونطري رابيدمون وتبعهم. C'est une insuffisance rénale chronique, donc c'est le moment de faire sa dialyse. Donc on va la transporter au service de dialyse ديال néphrologie ديالنا ديال CHP pour bénéficier de sa séance de dialyse. غدير la dialyse ديالها إن شاء الله وترجع. Donc on est en train de désinfecter le couloir après. D'accord, pour que le circuit soit désinfecté juste après. هذه المرحلة هي مرحلة دقيقة كتطلب مجهودات ديال الجميع وخصوصا بالنسبة للأطقم الطبية والتمريضية اللي كتقوم على إشراف على هذه الحالات، لا الحالات المؤكدة ولا الحالات اللي كتحتاج لتحليلات مخبرية للتأكد من مدى إصابتها وعدم إصابتها. كيف ما تعرفوا هذا المرض كاين فيه بعض الناس اللي غيكون عندهم مضاعفات، وحنايا استشرفنا المسألة وفرنا وحده ديال الانعاش للاخذ بهذه الحالات بحال الحالات المعقده. في نهايه الويك كنكونوا كنتمناو اننا نكونوا قمنا بالعمل ديالنا على اكمل وجه، وكنتمناو بان داك المرضى اللي خلينا الصباح نجيو نلقاوهم في احسن حال. وحاجه واحده اخرى رجعنا كنتمناوها فاش نكونوا راجعين لديورنا نلقاو الدنيا خاويه، نلقاو الناس دخلوا لديورهم وجالسين في ديورهم، وكونوا تصنتوا النهار كامل بيسكو هذا الحجر الصحي كاين، يكونوا تصنتوا النهار كامل داكشي اللي تيتقال بان الناس خصهم يجلسوا في ديورهم. الا بغينا ان شاء الله هذه المرحله دوز باقل الاضرار، حيت كاين مجموعه ديال الناس في مجموعه ديال الميادين تيقوموا بمجهودات جباره باش هذه الازمه هذه ان شاء الله دوز مزيانه. دونك اللي مازال كيخرج يقدر العمل ديال هاد الناس هادو ونقولوا ليه الله يجازاك بخير جلسوا في ديوركم. العزلة الصحية هي سلاحنا ضد انتشار وباء كورونا. القوة في ظرفية بحال هذه مطلوبة، والدعم له أثر كبير. منين كنتكلموا مثلا المستشفى الجامعي بن رشد هنا بمدينة الدار البيضاء قام بإنشاء خلية للدعم النفسي بالنسبة للأطباء والممرضين. الناس كذلك دعمات الطواقم الطبية من خلال توفير الوجبات وأحيانا حتى السكن، منها يبقاو قرابين للمستشفى ومنها ما ينقلوش العدوى لأسرهم داخل البيوت. الروبورتاج من توقيع عادل بخيمة، محمد المباركي وأحمد مستظرف. Donc on ne va pas ultra filtrer, donc il n'aura pas besoin il va pas faire de troubles hémodynamiques. Une heure et demie. Là on va faire 2 heures. احنا الان في قسم الانعاش بالمستشفى الجامعي بن رشد بالدار البيضاء. هذا القسم هذا كيستقبل الحالات
الخطيره جدا. سونو لا كلاسيفيكاسيون ديال لو ام اس، التصنيف ديال المنظمه العالميه للصحه، هناك سيفير وهناك كريتيك. اذا هاد جوج الحالات هادو هما اقصى ما يكون في الحالات ديال هذا المرض هذا، واقسام الانعاش اون جينيرال هادو هما الحالات اللي تيستقبلوهم. Donc le blanc, qu'est-ce qu'on a comme prélèvement bactériologique? Donc on a le box 2, on a le box 5, plutôt le box 6 et le box 7. D'accord, des prélèvements bactériologiques. Les gazométries, il faut le faire pour tous les malades. D'accord. Pour la radio, uniquement pour le box 1 et le box 9. Ok. Voilà, et les prélèvements biologiques standards pour tous les malades. D'accord. C'est fatigant quand même, donc de rester 2 heures, 3 heures. Une équipe, par exemple, formée de 3-4 infirmiers qui va rester 2 heures, ne peut pas rester 4 heures. Donc, la limite supérieure, c'est 2 heures qu'il peut rester. Et puis, donc, il y a une équipe qui va prendre le relais, hein, pour ne pas fatiguer l'équipe, parce que la charge de travail elle est très importante. Et là, il faut le prendre en considération. Alors, box 1, aujourd'hui il est stable. Alors, on a décidé une séance d'hémodialyse qui est en cours maintenant. Acidose mixte. Acidose mixte, effectivement. Le sous faible dose de noradrénaline. Et concernant l'antibiothérapie, donc on a essayé d'ajouter carrément la TJ. On a adapté les doses de la TJ selon la fonction rénale. Le staff, c'est un staff quotidien. Donc, de tous les malades du service, les problèmes qu'ils posent, les traitements qu'on doit ajouter, qu'on doit arrêter, et régler tous les problèmes des malades. Donc voilà, c'est classique pour les gens de la réanimation, c'est le quotidien. C'est une situation d'urgence. Là, vous voyez, toute l'équipe, elle est là, elle est dynamique. On est là pour rendre service à la population marocaine, et on est là pour collaborer, c'est un travail d'équipe. Vous le voyez là tout de suite, on est sous l'égide d'un chef de service qui est dynamique, avec lequel on travaille, toute l'équipe elle collabore, et vous l'avez bien vu, aussi bien l'infirmier que le médecin à l'intérieur. On n'a pas de dispatching, là on parle de professeurs, de résidents, d'internes, mais à l'intérieur c'est le travail d'équipe. Merci. Salam alaikum. Ça va? Ça va bon? Ça va. نديرو السورتيم. دابا كنديرو المباراة. صافي ابخي نديرو الباكاجين. شحال مشات لا شومبر فرواد يونس؟ شي 50. Très bien. On sera prêt pour midi? Oui, bien sûr. Parce que midi, il faut que la livraison elle démarre. Ça marche, maximum. حنا مختصين في لي ساندويتش ولي بلا كويزيني بريت ا مونجي. كنا بدينا واحد لاكسيون ديال لا سوليداريتي pendant une semaine. كنا كنهديو لي روبا لي ميدسان ولي انفيرمي والبيرسونيل سوانيون. درنا هاد لوبيراسيون pendant une semaine. كنا ابوبري كنخرجوا واحد 100 repas par jour. ومن بعد سيمانه بور دي ريزون ايكونوميك كنا مضطرين نحبسوا، حتى تفاجئنا بالاتصال ديال واحد السيده قالت لنا لا ما تحبسوش، حنا غادي نعاونوكم. وكملوا هاد لاكسيون دو سوليداريتي، و نوزا عاونتنا و نوزا فيليسيتي بور هاد لوبيراسيون اللي كنا كنديروا. الحمد لله باقي الناس كيتصلوا بينا كل نهار حتى لهذا النهار، حتى لهذا الصباح هذا اتصل بينا محسن قال لنا انا غادي بغيت عافاك صوبوا لي دي روبا، بغيت نفرقهم على لي بيرسونيل سوانيون. دونك ابوبري كاين واحد 20 محسن بين شركات ومحسنين اللي يعاونونا باش جمعنا واحد المبلغ ديال تقريبا 90,000 درهم اللي دوزنا ديجا به سيمانه، وباقي عندنا باش نقدروا نصوبوا انكور واحد 15 يوم.
دونك كل مره كنصيبو دي بلا ديفيرون، مره دي ساندويتش، مره دي بلا افيك دو بولي لو ري، كل مره شنو كنصايبو. Alors, on a le sandwich, on a une bouteille d'eau, on a un fruit, وعندنا كنزيدو لو ساندويتش. فوالا هادشي اللي عندنا فيهم لو باك. Exactement. Donc à peu près كنخرجوا à peu près واحد 200 باك par jour, 200 on va dire repas par jour بين الغداء والعشيه. حالة المرضى مستقرة، فإن شاء الله يقدر نتمناو تحسن من بعض المرضى. كاين المرضى اللي الحياة ديالهم بقات متدهورة ولكن في طور التحسن، وإن شاء الله بالأدوية اللي كنستعملوا وبالبروتوكول اللي كاين على الصعيد العالمي اللي كنتبعوه هنايا في المؤسسة ديالنا، بحال كلوروكين، بحال لازيتروميسين. دونك إن شاء الله يقدر يكون تحسن، ونتمناو نحيدوا التنفس الصناعي لبعض المرضى. المهام ديالي كندير تو سكي سوان دو ميدسان، سكي فو دير كنشوفوا داكشي كامل اللي خاص المريض من ناحيه لي دروغ، بحال من ناحيه لي فوا فينوز، تو سكي سونترال ولا بيريفيريك، و تو سكي انتوباسيون. دونك سي مهام ديال الطبيب، وكنحاولوا نعاونوا اصلا الممرضات اللي كيقوموا بعمل شاق، puisque tout ce qui est nursing, tout ce qui est changement de position, tout ce qui est lavage des patients, d'accord, ce qui n'est vraiment pas facile. كيكون لابد واحد لو ستريس، واحد لا بور، ولكن اللي كنحاولوا نحولوها كطاقه، داكور. ديك لا بور اون اسي دو لا ترانسفورمي ان كوراج بور افيك بلوس دو بريكوسيون. كنديروا احتياط اكثر، داكور. كنحاولوا نخدموا دو مانيير تري ديسيبليني، داكور. كنحاولوا نخدموا دون اون اتموسفير دو فامي. دونك انا بور موا كو منين بدا هاد الوباء ولا بدا هادشي كامل، جو مو سون بلو بروش دو مي كاماراد، دو مي كوليغ، داكوغ. نقدر نقولوا بان هادشي جمعنا اكثر، ولينا كنعرفوا اكثر بعضياتنا. علاش؟ حيت كندوزوا وقت اكثر بعضياتنا. اش نقول لك، مخلين والدينا ووليداتنا صعيب الحال بزاف، فكرتيني فيهم دابا عندي. باش نقول لك الله يدوز هادشي على خير، وان شاء الله يسير هادشي من المغرب اما قريب، وزعما اللي ضر شي حدا في وليداتو ولا في والديه زعما ما كيمشيوش عندهم ديكو. شحال صافي دابا 12 جوغ ما شفتش ولادي، ما كنشوفهمش، يعني دا تربيه كيرضع. Alors, quelle est la permanence ديال السيد اللي كنت البارح؟ دازت مزيانه، سي جوست ولاو عندنا بزاف لي زابيل، سورتو ايير جي في واحد دو كا في السيرفيس كوفيد. سي ان كا كي انتريسون، سي ان سوجي ان هوم اللي دابا مسكين il a fait un état de stress، il était très angoissé ولا عنده واحد الخلعه. ملي كنسولو كنقولو زعما سي كوا لو بروبليم، كيقول لي ما عمرها ما طرات ليا هادشي، وليت ما كنعش، سورتو ابري لو ديسي ديال لو جون ما بقيتش كنعس، وليت مزير، بحال مزير لي يديا، ما كنقدرش نجي للوبيطال، بحال جاي لشي بلاصه اللي صعيب عليا، الوغ انا ديما خدام في هادشي وما عمرني لقيت هاد المشكل. استصغرت، كنا كنقولوا هذا مشكل صغير وفيروس وغنتغلبوا عليه، ولكن الطاقه ديالنا الذات ديالي ما قدرتش تحمل هادشي. كنتواجدوا حاليا في المركز الجامعي للطب النفسي بن رشد،
وفي هذه المصلحه يعني بنظر الظروف الحاليه ديال الكوفيد والاعراض هذه الحالات اللي كثيره بس كتكاثر عندنا في المغرب، كنا واحد الخليه ديال الانصات وديال المسانده النفسيه اللي خصناها الناس اللي كيتكلفوا بهذا المرضى، يعني من لي زانفيرميي لي ميدسان البيرسونيل اللي كيتكلفوا بهاد الناس. عندنا هذه الخليه مخصصه لهم، يعني باش نستمعوا لهم، نسمعوا المعاناه ديالهم ونواكبوهم في هذه المرحله منين دابا حتى يسالي هذا الوباء ان شاء الله. بالنسبه لهذه الخليه يعني كاينين يعني كيفاش كنعملوا انه كاين عندنا واحد الرقم ديال الهاتف كيتصلوا بنا وكان عندهم اختيار، يعني اولا نقدروا اننا نديروا هذاك الفحص غير بالهاتف، نقدروا انه الشخص هو يفضل حنا نمشيو عنده المصلحه فين كاين هو، ولا هو يجي عندنا المصلحه فين كاين حنا، ولا نكملوا من بعد كما قلت غير بالتليفون بالواتساب. هنا كنا هنا كيعقدوا اختيار. Il était très stressé ou angoissé, vraiment angoissé. وسورتو ان نوم كيقول لي انا ان نوم ما قادرش نتحمل هاد لا سيتوياسيون. كيولي النعاس ما كيبقاش، كيحسوا بالخطر ديالهم مزير عليهم، واحد الخلعه لانك ديما جاي لهذاك لو ستريس غتعيشوا، ما كيبقاوش قادرين يتحملوا الذات ديالهم، ما كتبقاش قادره تتحمل هذيك لو ستريس اللي كيعيشوه. النعاس سورتو ما كيبقاوش ينعسوا، كيوليو يحطوا راسهم في بلاصه دوك المرضى، شنو غيطرا، ها هو هذا المريض مات، ها هو هذا المريض في اون ايطا كريتيك، غير شنو غيطرا ليه، داكشي اللي غيطرا ليه يقدر يطرا لواحد اخر، خصنا نبقاو حاضرين معاهم كاملين، حنا نقدروا نديو المرض العائلات ديالنا. دونك كنفكروا في المريض، كنفكروا في راسنا، وكنفكروا في العائلات ديالنا. هادي دابا 4 ايام وانا دابا بعيده على وليداتي وبعيده على العائله ديالي، حيت ملزوم علينا باش ما نعاديوش وليداتنا، حيت حنا دائما اون كونتاكت افيك الناس اللي مرض وكنديروا لي بريليفمون. دونك اضطرينا اننا نجيو لهنا، وهذا واجب ديالنا. لا دي زورغانيزم منهم دي زوبيراتور تيليكوم اللي تكلفوا بالمسكن ديال الاطباء والممرضين اشياء اخرى اللي نشكرهم عليهم، لان كانت الانيشياتيف جات من عندهم. On a besoin de soutien des autres. حنا دابا خلاوها في لانين دو مير. دونك هاد لي بتي جيست ولا هاد لي غران جيست ça nous aide à rester dans notre travail, à continuer, لانهم كيرفعوا لنا حتى المعنويات ديالنا. الشيء المهم ان باش الطبيب يقدر يقاوم الخوف ديالو، يقاوم كيلقى بعداك ملي كيرجع كيلقى الراحه، لقى المسكن الماكل ديالو. هادشي مهم، رغم اننا بعاد على وليداتنا، بعاد على العائله ديالنا، مي فريمون سي ان سوتيان. جو بو با فو دير ça nous touche vraiment, ça nous touche vraiment. Salam, ça va? Tu vas bien? Ça va? Comment tu as passé ta journée? Tu as bossé un petit peu? Hein? Tu as bien travaillé? Ouais, j'espère. Tu as fait tes devoirs ou pas? C'est toujours le téléphone? Hein? Non, devoir ça passe. Ça passe? Ça bosse? اش انا نقول لك، واحد الاحساس وحشهم، كنتوحشهم. واش انا كرهت نبقى في داري بحال الناس الاخرين، نفيق الصباح على وليداتي. دونك راه سي ان بتي بو ديفيسيل، مي اون اسي دوبليي، دونك اون اسي دو جيري. ما كاينش حل اخر. الحل الوحيد دابا هو نبعدوا على وليداتنا، حمايه ليهم وحمايه الام ديالي مرا كبيره، ما يمكنليش نبقى معاها. الدراري حتى هما، دونك اللهم باش نحميوهم. بيان سور توحشتهم.
il n'y a pas d'autre. Alhamdulillah. On est obligé. Donc c'est notre travail. On va avancer, Inch'Allah. Et Inch'Allah, المحنة غنحيدو منها إن شاء الله le plus tôt possible. Donc, لحظة صبر كتمنع علينا 1000 لحظة ندم. والقيم الإنسانية والتضامنية هي الاستثمار الحقيقي في هذه الظرفية. والرأس المال هي المحبة. خليك في دارك، حمي صحتك وولادك باش تحمي بلادك. في أمان الله.